دارت الفرقة الوطنية للشرطة القضائية صراع اشتباكات بين الشرطة والقوات. كيف نخلقوا المجتمع هكا عندنا كتبت ما كاينش غير مخزون ديال الزهور. خوتي المغاربة، أهلا وسهلا. في العادة الشفار ولا المجرم فاش تيسرق ولا تيدير شي جريمة تيحاول يتخبى ويخبي أي أثر للفعل الجرمي متاعو، أولا باش الناس ما يعرفوش ويكرهوه ويطيحوا من قيمته، وثانيا باش ما تتابعوش الجهات المختصة بتنفيذ القانون. إلا أنه اليوم في المغرب السرقة والنصب والاحتيال والغش في الامتحانات والرشاوي والزبونية ولات أمور عادية وتيفتخروا بها الناس اللي تيديروها. الأسوأ من هاد الشي كامل هو أن الناس اللي غارقين في كل أشكال الفساد كيتولاو أعلى المناصب وكيترقاو كتر، بحال كيتجازاو على الفساد متاعهم بمناصب أعلى تقدر تحميهم من المحاسبة. وولينا نشوفوا الشفارة رؤساء فروق في البرلمان ومسؤولين كبار في القضاء وفي الأمن ورؤساء جماعات ووزراء، والحكومة داروا ليها رئيس سرق المغاربة ب 17 مليار ومازال تيسرق 24 ساعة على 24. ومجلس النواب خلاص داروا ليه رئيس هو أكبر شفار ومحتال عيني عينك. رشيد طالبي العالمي رئيس مجلس النواب شفار حريف وتيخرج عيني ويقول ليك عاود المخك، مادام هو رئيس المؤسسات التشريعية في البلاد اللي تدير القوانين وكتصادق على الاتفاقيات الدولية وقوانين المالية وغيرها، شنو ممكن يديروا ليه المغاربة؟ وشنو ممكن يتسناو المغاربة من مؤسسة الرئيس ديالها شفار ونصاب والبرلمانيين فيها متابعين قضائيا؟ هاد الايام اللي فاتت هاد النصاب رشيد طالبي العالمي قال لك علاش التقارير متاع المجلس الاعلى للحسابات كتركز على الاختلالات اللي كتهم تدبير الشأن المحلي وكتجاهل الامور الايجابيه والاشياء الجميله. وقال لك هاد الشفار العتيق ان التقارير متاع المجلس كتعطي انطباع بان المغرب ما تحقق فيه والو وكتوحي بان البلاد كتعاني من الفساد والاختلال. راه المجلس الاعلى للحسابات لما كيمشي كيدير التقارير ديالو راه كيصدر لنا غا الاختلالات، الاشياء الجميله الاخرى كلها لا يتحدث عنها. فاذا لا يجب ان نعطي تصورا على ان بلادنا فيها غا الفساد. راه كيمشي هو غا لواحد الزاويه اللي زوين كل ما كون غير كانوا كيكتبوا في التقارير ديالهم بانه تم مراقبة سياسة عمومية معينة أو مؤسسة عمومية معينة وأنه وقفوا على كل شيء وفيها مجموعة ديال الإيجابيات وديال التحسينات وبقى واحد جزء ديال الاختلالات، كأنه ما كاين تراكم في البلاد. كنا كنجيو كنديروا البوطون في الزيرو كنطلقوا من الصفر، أما غلط، حنا كاين التراكم الإيجابي. راه 13 قرن. وباش نجاوبوا على هذا النصاب وعلى التحالف متاع الشفارة اللي دايرين حملة على المجلس الأعلى للحسابات على اعتبار أنهم هما اللي مضرين من التقارير لأنهم هما اللي تينهبوا في البلاد، ومجلس زينب العدوي يفتح غير جزء بسيط من الفساد اللي هما غارقين فيه، غادي نفكروه بالمثال اللي تيقول ما أبلغ العاهرة عندما تحاضر في الشرف. والعاهرة هنا طبعا رشيد طالبي العالمي وتحالف الشفارة والمفسدين اللي تيسيطروا على دواليب الحكم. فآخر واحد ممكن يعاتب زينب العدوي هو واحد بحال هاد خينا، ولكن كي قلنا هو تيدافع على الفساد اللي هو جزء منه. أما فيما يخص الإيجابيات اللي كيتكلم عليها الطالبي، أولا مجلس العدوي هو مؤسسة دارت باش تقلب على الاختلالات والفساد والسرقة وتقدم فيها تقارير مفصلة للجهات اللي من المفروض فيها أنها تطبق القانون. ثانيا ما كاينش أصلا إيجابيات تحققت في المغرب، والمغرب بصح غارق في الفساد وراجع غير اللور، والشفارة غير ما زادوا تغلغلوا في مفاصل الدولة. ومن الاخر ما يمكنش تكون ايجابيات في بلاد رئيس مجلس المؤسسات التشريعيه فيها شفار ونصاب. وبما ان العاهره المحاضره في الشرف ما يمكنش تحشم لانها اصلا ما عندهاش علاش تحشم، لابد باش نفكروها بمختلف القضايا ديال الفساد والنصب والاحتيال اللي خرجت للعلن وعرفوها الناس من خلال تقارير المجلس الاعلى للحسابات ومن خلال التحقيقات الصحفيه واكيد مخافيه اعظم. فاش تنشوفوا التاريخ ديال الطالبي العالمي تلقاوه مرتبط بالفضائح الماليه والقضايا ديال تبذير المال العام، وما عمر هاد الفضائح ما منعته يتولى مسؤوليات سياسيه جديده. وهو الشيء اللي تاكد في 2017 فاش دخل الحكومه كوزير للشباب والرياضه في الوقت اللي كانت الشركه نتاعو متابعه قضائيا بالتهمه ديال التهرب الضريبي.
هاد القضية كترجع التفاصيل ديالها ل 1991 فاش الشركة متاع الطالبي ما بقاش تخلص الضرائب حتى تراكمات المدة ديال 25 عام 12 مليون درهم من الضرائب، واللي حاول الطالبي باش يتملص من الخلاص ديالها بحجة التقادم، إلا أن المحكمة فرضت عليه يخلص 8 ديال المليون ديال الدرهم. وأهم خطوة خدات الخزينة العامة في هذا الموضوع هي فاش عجزات على الصالير اللي تياخذ الطالبي من البرلمان في 2016. من بين أكبر الفضائح اللي ارتبطت بالاسم ديال الطالبي الفضيحة ديال المعمل السري ديال الألبسة الجلدية في تطوان، اللي كانت فجرت هذه شي 10 سنين، وكان مخدم الناس في النوار لا صالير سميك ولا ضمان اجتماعي ولا تعويضات عائلية. هاد الشي في عهد الحكومة ديال عباس الفاسي. والتحقيق في هاد الفضيحة تطوى في الوقت اللي كان الطالبي كيترافع في البرلمان على القطاع الغير المهيكل اللي كان هو واحد من المؤسسين ديالو والمستفيدين منه. الفضائح متاع رشيد الطالبي العالمي اللي تعطي الدروس للمجلس الأعلى للحسابات ما كتسالاش. كلشي سمع على الفضيحة اللي عراها التقرير متاع المفتشية العامة للمالية، واللي كتخص 250 مليون سنتيم سرقها الطالبي فاش كان وزير ديال الشباب والرياضة بحجة إنشاء موقع إلكتروني. هذا الموقع كان رديء ويمكن لأي طالب إعلاميات يصوب حسن منه مجانا للوزارة. زيد عليها الفضيحة ديال 30 مليون سنتيم عطاها الوزير النصاب للمكتب ديال الاستشارة القانونية في الرباط مقابل خدمة كاع ما دارت. فاش جا الوزير جديد من بعد رشيد الطالبي واللي هو حسن عبيابة، اكتشف أنه كاين عقد بين الوزارة ومستشار قانوني تيدير أستاذ جامعي باش يوجد 2 مشاريع كتخص إنشاء مركز التكوين الرياضي، وهاد المشاريع كاع ما داروا، ولكن الطالبي خلص 30 مليون سنتيم للأستاذ الجامعي. رشيد الطالبي العالمي محترف في كل أشكال الفساد، وهالشي كان تأكد من خلال القضية اللي كانت فضحات في 2013 فاش كان رئيس ديال جهة طنجة تطوان، وكان خصص 14 مليون درهم للجمعية ديال الأعمال الاجتماعية ديال الموظفين ديال مجلس الجهة، واللي فيها 40 شخص كلهم مصنفين خارج السلم الوظيفي وكيتقاضاو أكثر من 2 ديال الملايين في الشهر، وغادي تقسم عليهم الهدية ديال الطالبي ويجي كل واحد 35 مليون سنتيم. والهدف قال لك حقاو الواد مساعدة على تملك السكن. في 2014 طلع رشيد الطالبي العالمي لرئاسة مجلس النواب للمدة اللي بقات من الولاية التشريعية ديال 2011-2016، وعاود تيضرب ضربته من خلال صفقة بايضة مع شركة ديال الاتصالات. من خلال هاد الصفقة الطالبي شرى للبرلمانيين كلهم هواتف ذكية بالاشتراكات الشهرية وأجهزة ديال الآيباد وبطاقات ديال ليسانس، وكرا ليهم فلوطيلات ديال الرباط، وقال لك حقاو الواد باش يحفز البرلماني على الحضور ديال الأشغال ديال البرلمان، بحال زعما ما تيشدوش تقريبا 4 الملايين شهريا وهما أصلا كلهم لاباس عليهم. ولكن الطالبي هاد الصفقات كلهم تيديرهم غير باش يضرب ضربته هو. هاد الصفقة كلفت 140 مليون سنتيم، وفاش تسالت الولاية ديال البرلمانيين في 2016 تقطعات ليهم الاشتراكات، ولكن صدقوا رابحين التليفونات والأجهزة ديال الآيباد والليالي الملاح فلوطيلات على نفقات دافعي الضرائب الفقراء. زيد عليها أشكال وأنواع أخرى من التلاعبات والاختلاسات اللي دار السي بوعروف نصاب رشيد الطالبي العالمي فاش كان وزير ديال الشباب والرياضة. منها الفضيحة ديال اختفاء 60 مليار من الدعم اللي كان مخصص للجامعات الرياضية بين 2017 و 2019، والفضيحة ديال تضارب المصالح في الصفقة ديال الألعاب الإفريقية اللي نظمها المغرب، وكان الطالبي العالمي شريك في الشركة اللي خدات الصفقة ديال تنظيم الدورة القيمة ديالها 400 مليون سنتيم. والفضيحة ديال اللوائح متاع النتائج ديال الامتحانات ديال توظيف أطر في المعهد الملكي غير قبل ما يتعفى الطالبي من الوزارة بأيام. هاد الامتحانات كانت عرفات كل الأشكال الانتهازية والمحسوبية وباك صاحبي، وهو الشيء اللي فرض على الوزارة باش تعاود تصحيح ديال الأوراق ديال الامتحانات. هاد الكوارث وهاد الفضائح اللي ذكرنا بهم رشيد الطالبي العالمي رئيس مجلس النواب ما هي إلا غيض من فيض، لأن الوقت ما غاديش يكفي باش نعاودو كل ما دار هاد خينا من سرقات واختلاسات وفساد وتزوير. ومن جهة واحدة أخرى أكيد أن ما خفي من الملفات متاعو أعظم بكثير مما تسرب إلى العلن.